قتلنا المهربة جولاني في المكتوس وداخل خارج ارض الوطن. كما كتشوفوا هذه هي الوضعية ديالنا. كما قلنا لكم الفلوس راه كملوا شي 3 ايام هذه، كان الحرارة بعدا اول حاجة ديبانينا بلي عطا الله. اليوم ما كاين والو، كاين حريره يديك لا يخليك. كما كتشوفوا كامل الاسف، واخا مشينا ليه ما غادي تبدل حتى شي حاجة. لي انا قلت لك غير dépanner، مانيش ماكش غادي تبني قصور تما، غير dépanner. قلت لك شتي ما يستناوك بالتمر والحليب، غير dépanner وصاي. كاينش قناة ميتة كما كتشوفوا. انا تما بلادي وغير dépanner، فين عاد ما كاين لا دعم لا والو. طاي ال live كيدار ما كيطلع فيه حتى شي واحد مع كامل الاسف. كون غير كانوا الناس يدعموا الناس اللي محتاجه والناس اللي يستاهلوا. اليوم ما كاينش الفطور، البارح كان كاين الحريره، اليوم ما كاينش حريره لا والو. وما كانش اللي يعطيك حتى الحوانت ما يكرديوش، والديها حتى هما ما عندهمش، عندهم الحريره غير اللي هما اللي تكفيهم هما، والحوانت ما يعطيوش وحتى واحد ما يعطيك هنا في هاد الدوار في هاد البلاصة هادي. هذا هي الوضعية. المهم كما كتشوفوا، المهم حنا غدوه الا كتب الله نمشيو الرحلة الطويلة نحو الجزائر، ولا ما كتبش ولا حنا وكان صبنا اللي يعاوننا، درنا مشروع صغير بخضره ولا نبيعو ونشريو هنا، يعاوننا باش نشريو دراجة نارية نقعدو هنا، mais ما لقيناش يد العون هنا. هنا تاكلنا النار ولا عاد تاكلنا النار كيف كيف. كما كتشوفوا هذه هي الحالة، رغم ان العواشر هذه ما بقاتش ديك اللمسة تاع العيد، وما بقاتش ديك اللمسة تاع رمضان، وما بقاتش نهائيا. كل واحد عاد كيفكر غير في راسو، كون انت لا تاكل كاع. الناس غير كيغوتوا، الناس غير كيتشكاو، الناس عادو يتقاتلوا على والو، يتقاتلوا على والو. الخضرة العافية، اللحم العافية، كلشي غالي. اشنو اللي خلى الفلوس مرة يكملوا؟ علاش؟ وكون باقيين الاثمنه اللي خلينا هذوك الفلوس غادي يكفيوك شحال. وانما ملي الثمن غالي، البطاطا 300، مطيشه 280، اشياء باقي ليا درهم 15 درهم، كلشي غالي. البيض البلاطو 800، الخبز خصك 10 الخبزات يوميا، كلشي غالي. كيف يدير هاد بنادم؟